بنات، جيتكم بوصفة جديدة، عروق بالطاوة أو شتسموه كباب. حضرت المواد مالتي: قطعتين طماطة، 3 بصل، و5 بطاطا، حسب يعني الكمية اللي تحبوها. أنا أحبها هيجي. أحبرش البتيتة هسه كلش، ما أثرمها أنا ولا أسلكها هيجي. هسه بعد كملت، بديت بالبصل، راح أبرشه. ما أخذ هواي من البصل، 2.5، قطعتين ونص. راح أكملها. النوب أجي أثرم الطماطة. ثرمت الطماطة على إيدي، ما أريدها تنمرد. خلوا لايك، اشتراك، فعلوا الجرس، ادعموني، وصلوا لي حسابي، مبتدئة. هسه اجيت راح اضيف المواد، امزجهن. بالبداية راح اضيف اللحم، هسه راح اضيفه، ضفته. والنوب دا اخلي الطماطة، راح اضيف الطماطة هسه. نوب راح اضيف هسه البطاطا والبصل المبروش. والله العظيم يصير كرسمي كلش طيب، يعني يكسب وطيب وحار الطعم إله. هسه راح أضيف المعدنوس، قليل من الكرفوس. راح أجي هسه أضيف البهارات، دا أقول لكم كركم وفلفل أسود وبابريكا وملح. راح أمزجهن، راح أخليهن هسه خليتهن بهذا الشكل. راح أضيف عليهن قلاص طحين مال حصة. هسه ضفت قلاص طحين مال حصة، وراح أضيف فنجان مال نشا، يصير كلش طيب وهش، وبنفس اللحظة مكسب من برا وهش من جوا. هسه راح أضيف عجنة. هسه حضرته، كملته، عشان صار راح أبدأ أقلي. هاي قليت هسه، والله بسرعة يستوي ومكسب من برا وهش من جوا، كلش طيب. خليلي لايك عيون اللي وصلتوا هسه اللي هنا، دعموني، رفعوا حسابي باليوتيوب. هسه بديت أقلي، ملينا كله لحم، دجاج، سمك، واحد هم يغير بالغدوات. ما شاء الله كلش طيب والله العظيم. خلوا لي لايك، اشتراك، فعلوا الجرس، دعموني باليوتيوب، خلوني استمرين. عندي اكلات رجيم، خبز المشبع، صعدوا حسابي. هسه راح اطلع الوجبة هاي الاولى. صعدوا حسابي، اشتركوا بقناتي مال يوتيوب، اسوي لكم عندي اكلات كلش حلوة رجيم، بس اريد ان تصعدون حسابي. يلا هسه راح ابدا اعجن الطحين مالت السياح. باعوا تابعوا الخطوات، والله العظيم كلش ناجح. هسه ضفت تقريبا يعني 500 غرام طحين ومي حار، يعني حار حار يشوي، ما اقدر اكضنه. بالبداية ضفت الخاشوقة لقلب بيه، اريد بس تروح الحرارة شوية. هذا سر المهنة مال طحين السياح، تردوه تصير طيبة وبساعة تستوي ومكسبة، هو هذا الشي العجيب. بالبداية إلا مي حار. هسه بديت من شوي فتر المي تلامسته، قمت هيك أطرق بيه بيدي شوي شوي، عجن عجن عجن، وبعدين أطرقه بيدي عجنه. بعدين بالأخير أضيف الملح. هذا تردون تستمرون على هاي الوصفة، والله العظيم جربنا وشوفوا. هذا مال عنبر تمن، شلون أخبطه، عشان هيجي أخبط بيه بيدي لابسة. هسه راح أضيف بعد قليل من المي. هسه حضرت الطاوة مالت السياح، راح أرشن رشة مال ملح. هي هاي بالبداية حتى السياحة ما تنشلع بيديك. من تردين تجين تسيحين مرات تنشلع من ايدك بسبب العجين، ما تعجنون مي حار، وسبب بالبداية الملح. اشوف هسه اختبرته، شفته يعني يطي روحه، سيحته باع الا يصير هسه باع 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 راح ينشف شوي، يطلع مثل الفقاعات. ابدي يعني قفله شوي. هاي جبت القبق قفلته، هسه شوف شلون طلعت ما شاء الله. هاي الثانية طبعا سيحت انا هواي وراكم. هسه راح ابدي اطلع طرشي شوي فلفل حار. تردون طريقة الطرشي قولولي، اطلع لكم اياه سريع يوم واحد تاكلوه. هسه فلفل الحار راح اطلع هسه الطرشي الخيار، طبعا حامض وحار، وريحة الثوم العجم، وريحة البهارات، ريحة الثوم العرب، يعني كلش طيب. تردون مدبس هاي اي شي اسوي لكم. اشتركوا بقناتي، فعلوا الجرس، تعليق حلو مثلكم. هسه بديت اجهز الغداء، هسه حضرت الغداء الحمد لله والشكر على كل شي. ترحموا لوالدي. يعني يلا هسه شوفوا حضرت الاكل، الف الحمد لله والشكر على كل شي. يلا عيني مع السلامة.